ما هي الإجراءات التي نقوم بها لعمل reducing للستريس residual تقليل الجهود المتحررة أو الجهود المتبقية، وبالتالي تحقيق واحد من الكرايتيريا اللي مطلوبة في البايوميميتيك دنتستري. حنحكي إن شاء الله اليوم عن الفايبر reinforced composite، ونحكي عن استكمال طبقة البايوبيس لحتى نكون حققنا أقوى بوند وأقل جهود ممكنة على السن وعلى الريستوريشن. حنحكي عن الريبون، حنحكي عن الشورت فايبر كومبوزايت، حنحكي أيضا عن اللايرنج تكنيك، ويعني نحكي بشكل مفصل عن بعض الخطوات اللي بتساهم بتقليل الجهود على الحشوة، على الريستوريشن وعلى السن. خلونا نبدأ. بداية بدي أذكركم باللايك، بالاشتراك، بالمشاركة وبالتعليق لدعم القناة وانتشارها وتحفيزنا. أيضا بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي، بتمنى طبعا تتابعوني وبكون دائما مسرور لأي استفسار أو اقتراح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم زملائي الكرام في سلسلة بايوميميتيك دنتستري بعد أن تكلمنا عن الكرايتيريا الأولى من التو كرايتيريا اللي قلنا مطلوبة في البايوميميتيك دنتستري، تعتبر أساسية في البايوميتريك دنتستري. حكينا عن تحقيق أفضل بوند. اليوم إن شاء الله نتكلم عن الكرايتيريا الثانية، تقليل الجهود اللي مطبقة، وهذا الحقيقة بيعطيني حيوية متزايدة، الحفاظ على الحيوية للدنتال بالب أو لللب السني، وبالتالي نحن نحقق ونستكمل كل الإجراءات اللي تجعل من الترميم هو فعلا بايوميميتيك إلى أبعد حد. إجراءاتنا في سياق الستريس ريديوسينج بروتوكولز تتضمن decoupling with time، كنت حكيت عنه بالمحاضرة السابقة وراح أرجع يعني أتعرض له اليوم إن شاء الله. أيضا الفايبر رينفورسمنت، حنشوف اليوم كيف نحن بنقدر نستخدم الفايبر لحتى ندعم المبدأ الستريس ريديوسينج. وأيضا الانكريمنتال لايرنج اوف كومبوزيت ريزين، كنت حكيت عن هذا الأمر لما في سلسلة دنتال كومبوزايت، واليوم برضو راح إن شاء الله نتعرض له. عنا أيضا تقليل التحضير على مستوى الحفرة والاتجاه ما أمكن نحو الاندايركت أو السيمي دايركت ريستوريشن بحالات التهدم الواسع. بالنسبة للديكابلينج with time، طبعا أنا كنت تكلمت عنه وقلت إنه إحنا بمجرد ما عملنا طبقة الميديات دنتين سيلينج بالبوند بيبدأ تبلمر البوند، بياخد مدى، بالتالي بيتشكل الهايبريد زون. نحن عادة التبلمر بشكل كامل الكومبليت بوليمريزيشن بياخد وقت لنا حوالي 5 دقائق على مستوى الدنتين، بيصل 30 دقيقة على مستوى الانامل. فلذلك بنصح دائما نعطي وقت لهذا البوند انه يحصل له ماتوريشن، بالتالي الهايبريد زون تكون اكثر ماتيور، فبيعطيني انه البوند بيكون بهالحالة بافضل قوة ارتباط ممكنة من دون اي عملية شد فيما لو طبقنا ريستوريشن فورا. وايضا فائده اخرى هو انه نحن نحترم التفاوت النسج اللي عم يرتبط لها البوند، واللي ايضا بيأثر على انه الماتوريشن ياخذ وقت مختلف على مستوى الدنتين نفسه، بين الدنتين الافكتد والدنتين الساوند، وعلى مستوى الانامل. فبالتالي نحن بهي الطريقه بنكون تقريبا تخلصنا من اي جهود ممكن تطبق في حال نحن وضعنا حشوه الكومبوزيت فورا. ولذلك بشكل عام نحن مع بايوميميتيك دنتستري دائما مفضله indirect restorations او حتى سيمي دايركت. ليش؟ لانه بتعطيني هذا الوقت اللي انا بحتاجه، خصوصا مع الحالات اللي بتعتمد بنجاحها بشكل حاسم على الالصاق وعلى جودته وعلى ديمومته. حاحكي طبعا انا بالتفصيل عن هذا الامر لما نحكي على جزئيه الاندايركت ريستوريشن ضمن يعني بروتوكول تقليل الجهود ان شاء الله. حنشوف هون نحن بهذا الشكل كيف في حال نحن وضعنا الكومبوزيت وتحته البوند، بمجرد نحن نعمل الكيورينج كيف تتشكل فجوة مجهرية، بيحصل عندي جاب بين البوند او الاديزيف انترفيس وبين والهايبريد زون وبين البالبال وول او الجدار اللبي، بمجرد نحن ما نصل باول طبقة كومبوزيت. هلا بعد فترة من الوقت لحدوث هذا الديبوندينج، خلينا نقول على مستوى الاديزيف انترفيس للطبقة الهجينة، الفجوة المجهرية هي ضمن الهايبريد زون بتسبب انزياح السوائل الموجودة في أقنية تومز، وهذا الحقيقة بيؤدي لحساسية أو سنسيتيفيتي لاحقة بعد عمل الحشو. فهي أيضا فائدة أخرى
ممكن نحن نتبينها أو نحصل عليها من خلال ما يدعى بالdecoupling with time. من اعتبارات تقليل الجهود السريرية أيضا هي ما يدعى بالfiber reinforcement. والحقيقة ترتكز هاي الفكرة على أنه نحن ممكن نستخدم ألياف زجاجية أو خزفية. يستحب في بعض الحالات أنه نستخدمها، خصوصا بحالات الحشوات الكبيرة أو لما يكون في عندي كراك ضمن بنية السن اللي حرممه، يستحب أنه نوضع هاي الألياف. والحقيقة أنه وجدوا أنه هي تقوم بعملية دعم مجهري لبنية السن بما يشبه فعل العاج الطبيعي في تقوية بنية السن. وهون نحن بمجرد انتهينا من استكمال خطواتنا بوضع البوند اللي هو الميديات دنتين سيلينج، وكنت شرحته في المحاضرات السابقة، ونضع طبقة الفلوبل نص مليمتر اللي حكينا الهايلي فيلد فلوبل ضمن ما يسمى بالريزنج كود، كمان كنت شرحته. بنحط الفايبر وبنكون نحن بهي الطريقة استكملنا ما يدعى بالبيوبيز. فنحن هيك بهي الطريقة بمجرد انه نحن استكملنا وضع طبقة البوند اللي حكيناها ضمن ما يوضع بالإيميديت دنتين سيلينج، وضع طبقة الفلوبل هايلي فيلد فلوبل كومبوزيت حوالي نص مليمتر ضمن ما يدعى بالريزن كوت. وطبعا هدول المبدئين كنت شرحتهم في المحاضرات السابقة، ممكن الرجوع لها حتلاقوها بصندوق الوصف وحتلاقوا الآن كمان في أعلى الشاشة. ممكن بعد ذلك الانتقال لأنه نضع الفايبر ونكون بهذا الشكل استكملنا ما يدعى بالبايوبيس. فإذا البايوبيس هو عبارة عن عدة طبقات. الطبقة السفلية اللي هي البوند الميديت دنتين سيلينج، والطبقة العلوية هي الفايبر مع الكومبوزيت اللي وضعنا على الفلوبل. هلا كيف نحن بنقوم بوضع الفايبر ضمن البايوبيس؟ نحن بعد ما وضعنا الفلوبل بنجيب كرة كومبوزيت حوالي 2 ملم. نحن بالفلوبل كنا نوصل لسخانة نص مليمتر، فلذلك حطيت فلوبل 1 ملم وفرشته. أما في الفايبر رينفورسمنت فنحن محتاجين طبقة كومبوزيت حوالي 1 ملم، لذلك بجيب كرة كومبوزيت حوالي 2 ملم قطر وبفرشها وبحط بعدها الفايبر مثل الريبوند، وبيكون مرطب طبعا الريبون. وبهذا الشكل بنقدر نحن انه نصلب ونكون استكملنا عمل البايوبيس. طبيعة الحال بدنا ما ننسى انه نحن قبل ما نوضع الفايبر والكومبوزيت نحترم مبدأ الديكابلينج ويز تايم. وهون بدي أعود وأؤكد على قاعدة أليماند ليبيري، وهو الطبيب اللي ذكر أنه الطبقات الأولية الملصقة للعاج لا يجب أن تكون أضخم من 1.5 ملم. لذلك كتير كريتيكال أنه نحن نتقيد بمبدأ أنه تكون الطبقة اللي عم تمسك لي الريبوند أو الفايبر بحدود 1 ملم. طبعا هذا الأمر في أول 5 دقائق، وبالتالي حسب هذا المبدأ بأول 5 دقائق نحن الطبقات اللي لازم نحطها هي الإيميديت دنتين سيلينج، الريزنج كود، و1 ملم كومبوزيت مقاول الألياف. وبالتالي حسب هذا المبدأ نحن بأول 5 دقائق المفروض أنه نحن فقط نكون حاطين طبقة إيميديت دنتين سيلينج وفوقها طبقة الريزنج كود نص ملم، وفوقها طبقة الكومبوزيت 1 ملم اللي مدعومة بالفايبر. هيك نحن بنكون حصلنا على البايوبيس وفق قاعدة البيري، وعملنا الديكابلينج ويز تايم بطريقة دقيقة وصحيحة. طبعا هي الفايبرز، هي الألياف تلعب دور في السيطرة بشكل أساسي على العامل سي أو السي فاكتور. إذا فاكرين حكيت عنه في المحاضرة كمان السابقة، حكيت عنه بالتفصيل أيضا في سلسلة حشوات الكومبوزيت. فالفايبرز هي بتلعب دور في امتصاص الجهود. طبعا اشهر مثال عليها هو الريبون مثل ما حكيت اللي كان ابتكره الدكتور ديفيد رودو. بالتالي بتقوم بامتصاص الستريسز اللي بتنتج عن عملية البوليمريزيشن، عن عملية الكيورينج، وبالتالي بتقلل من الستريسز على الجدران، سواء الجدران المحورية أو الجدار اللبي للحفرة. فنحن بنوضع 2 ملم كرة 2 ملم في مركز الجدار اللبي، وبنفرشها، بنضع طبقة اللي تصير حوالي 1 ملم، وبندخل ضمنها الريبوند اللي بيكون مرطب باللاصق، ومن ثم نعمل الكيورينج ونكون استكملنا صناعة أو تشكيل البايوبيس. هذا الحقيقة معناه أنه نحن نجحنا في تحقيق الأقصى ما نستطيع من قوة للبوند وارتباط، وأيضا أقل ما يمكن
من ستريسز متولدة نتيجة عملية البوليمرايزيشن. وحنحكي بعد شوي كمان عن أنواع كومبوزيت هي نفسها تحوي شورت فايبرز ممكن تقوم بهذا الدور بامتصاص الجهود مثل الإيفريكس. ممكن لتفاصيل أكبر العودة لبحث ديلبيري بال 2017 بالكلينيكال تكنيك بال 2017، وورقة جدا الحقيقة مميزة مهمة أنصح الجميع بقراءتها. بتحكي عن الستريس ريديوست دايركت كومبوزايت فور ذا ريستوريشن للأسنان المتهدمة بالفايبر ديزاين according to the wall papering technique. طبعا حأحكي أنا عن التقنية كمان لاحقا لما نحكي عن ضمن مبدأ تحرير الجهود. ما قلنا أن المبدأ الأخير هو استخدام indirect semi direct restorations. راح أحكي هون أيضا عن الdirect restorations وكيف أيضا بنقدر نحن من خلال البايوميميتيك دنتستري إنه نحصل على يعني أقل جهود وأحسن جهود. وهي الورقة من خلالها كمان ممكن نستشف مبدأ ألمان ديلبيري اللي حكيت عنه قبل شوي. بتأكد طبعا عن طريق بروتوكول ال SRDC Stress Reducing Direct Composite Protocol يلي فعلا أتاح للأطباء أنه مو بس يعملوا تحضيرات أصغرية لكن أيضا يحافظوا على النسج السنية من تحمل أي جهود إضافية ممكن تجنبها عن طريق تجنب عمل شارب انجلز، عن طريق خلال يعني تحضير الحفرة، خلال تطبيق الديكابلينج وذ تايم اللي بيتيح الوقت لأنه نعمل ماتوريشن كافي للدنتين بون من دون أي قوى أو جهود تؤدي لإضعافه، وعمل الجاب اللي حكينا عنها واللي بتؤدي إلى فشل الترميم وإلى حساسية الأسنان بعد الحشو. وعن دور الفايبرز بأن تعمل نوع من مقاومة الجهود وخصوصا مقاومة حدوث كراك بحيث تحاكي يعني تقريبا الدنتين ودوره في السن الطبيعي. وهذا الأمر بياخذ أهمية خاصة خصوصا بالأسنان واسعة التهدم. وبهذه الطريقة نحن مع استخدام جولد ستاندرد بوندينج ماتيريالز، مع تطبيق قواعد ألمان ديلبيري وتحقيق البايوبيس بالطريقة اللي حكيناها مع استخدام الفايبرز، نكون فعلا حصلنا على أقل جهود ممكن تطبق على الجدران السن وعلى الريستوريشن، ونحصل على أقوى ارتباط مثل ما قلت يصل إلى حوالي 400% مقارنة بالدي دي اس ديليد دنتين سيلينج. من الاعتبارات اللي ممكن نحن ناخذها بسياق تقليل الجهود reducing of stresses مبدأ اللايرنج تكنيك. حكيت عنه طبعا في حشوات الكومبوزيت بالتفصيل، ويتضمن انه نحن نعمل الحشوات الكومبوزيت على طبقات لا يتجاوز كل طبقة 2 ملم. في البايوميتيك دنتستري هم بيقولوا انه الحقيقة الايديال لايرنج هو انه يكون 1 ملم طبقة الكومبوزيت لتعطيني حتى يكون الستريسز كتير قليلة ضعيفة ما تعمل اي شد لا للجدران ولا للبون نفسه، طبعا مع احترامنا للديكابلينج وذ تايم اللي حكيناه، وانه هاي الطبقات كل طبقة تصلب على حدة. طبعا الموضوع الطبقات انا كنت تكلمت قد يكون يعني بشكل اوبليك، بشكل هوريزونتال، بشكل فيرتيكال. حكيت عن هذا الامر بالتفصيل عن حشوات كومبوزيت، لكن خلينا نشير هون بحث كان قام فيه نيكولاينكو اتقال بالدنتال ماتيريال بالجورنال اوف دنتال ماتيريال بال 2004. أظهرت هي الورقة أنه تطبيق الكومبوزيت على عدة طبقات بشكل هوريزونتال بشكل أفقي أعطاني قوة ارتباط أكبر منه مع عملية اللايرنج اللي ممكن نعملها سواء بطريقة مائلة أوبليك أو بطريقة فيرتيكال عمودية. طبعا لشرح أكثر عن هي التقنيات نرجع في محاضرات يعني محاضرات سلسلة All About Dental Composite كنت شرحت عنها بالتفصيل، حتظهر كمان حيظهر رابطها أعلى الصفحة. عموما كل السلاسل التعليمية ممكن تلاقوا روابطها في صندوق الوصف. عدة أبحاث دافعت عن اللايرنج تكنيك يلي ذكرته مدرسة البايوميتيك دنتستري، منها على سبيل المثال دراسة بيكاليو اتقال بالأوبريتيف دنتستري جورنال اوف أوبريتيف دنتستري بال 2014 أكدت على أن تطبيق الكومبوزيت على طبقات لا تتجاوز 2 ملم مقارنة بالبالك فيل تزيد قوة الارتباط بحدود 100 إلى 300% حسب ثخانة الطبقات، نظرا لتقليل الجهود على سطوح السن واللي تم قياسه حقيقة تجريبيا. كل هذا بسبب أنه اللايرنج يضمن قوة الارتباط المبكر بين البون الناضج اللي حصل له ماتوريشن كافي وطبقات الكومبوزيت، واللي بيتيح تطور طبقة هجينة بالتالي ماتيور أو ناضجة بدون جهود ممكن أن تنتج عن الحشو مباشرة دفعة واحدة. طبعا حكيت عن هذا الأمر بالتفصيل
لما حكينا عن الهيراركي اوف فولنربيليتي. وقبل ما نروح نحكي عن بروتوكولات التحضير اللي تقلل تطبيق الجهود في سياق البايوميميتيك دنتستري، خلونا نشير لبعض الإجراءات اللي تكمل وتؤدي لأفضل النتائج كنت هلأ ذكرتها قبل قليل في سياق تشكيل حشوات الكومبوزيت مع أقل جهود. منها مثلا استخدام مواد متوافقة حيويا مثل ما قلنا الإيفريكس اللي بيحوي على ألياف قصيرة أو بيسموها الشورت فايبر، ومنها مثلا الاس دي ار فلو، منها ايضا السوفت ستارت في سياق البروميزيشن باللايت كيور. البدايه الخافته هي باللايت كيور كنت حكيت عنها بالسلسله الكومبوزيت. ايضا اللايت هذا اللي بيزيد تدريجيا ايضا خلال التجارب ثبت انه يقلل من التقلص اللي يطبق جهود غير مرغوبه على جدران الحفره. طبعا هذا الامر ينطبق مع الاندايركت سيمنتيشن ايضا، مو بس مع الدايركت والسيمي دايركت كومبوزيت ريستوريشن، لا حتى مع الاندايركت مع الريزن سيمنتيشن، فحنحكي عنه طبعا لاحقا لما نحكي عن الاندايركت. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. إن شاء الله نتابع في سياق البايوميتريك دنتستري في المحاضرة القادمة. أتمنى في حال أعجبتكم المحاضرة أنه تدعمونا من خلال اللايك، من خلال الاشتراك والمشاركة، و أتمنى أيضا تحكوا لي في التعليقات هل تستخدموا الفايبر في سياق ترميماتكم في العيادة، وهل بالنسبة للناس اللي عم تشتغل بايوميتريك دنتستري شعرتوا بفرق من ناحية التخلص من السنسيتيفيتي بعد الحشو وإطالة عمر الريستوريشن، وهل تطبقوا في العيادة مبدأ السوفت ستارت في اللايت كيورينج، هل تستخدموا اللايرنج تكنيك، شو هي اللايرنج تكنيك اللي بتستخدموها، وهل تستخدموا البالك فيل أم تستخدموا الكونفنشنال كومبوزيت في عملية اللايرنج خصوصا بالأسنان واسعة التهدم. بناء على هذه الإجابات إن شاء الله أيضا ممكن نحكي بشكل أكبر في المحاضرة القادمة. أتمنى طبعا تتابعوا حساباتي على وسائل التواصل الاجتماعي فيسبوك انستغرام وسناب شات وغيرها، بيسرني أيضا تلقي أي استفسار أو اقتراح منكم. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.